هادشي واعر، عمرنا كليناه. برافو رايتو، برافو. ايوا هنايا من بعد ما بدلنا حوايجنا جينا باش نعوموا في البحر ديال بوخانه ولا بوقانه، ما عرفتش شنو اللي قريب، حيت حنا ما بغيناش. راكم عارفين دابا راه ما عرفتش شحال الساعة، دابا راه 4 هادي، يعني غير اللي غنعوموا فيه هكا واحد شوية وصافي، يعني ما خرجناش ما وصلناش بكري باش غادي نبقاو فيه نهار كامل. بغينا غير شي واحد قريب، فنعتونا على واحد هنا سميتو بوقانه، وفي GPS طلع لي بوخانه. المهم واحد فيهم غنشوفوا فيه غنعوموا ان شاء الله. نمشيو غيت راه نعاس، لا صاحبي ناعس. غيت كتاكل الكاطو. اما زعما تغديناش غنقضيو غير بشي حاجة السقاطه، حيت الا مشينا تغدينا غنضيعوا العشية اللي بقات. راكم عارفين الدنيا كتكون عامرة، نيشان الطريق كتكون عامرة. مشينا تا تغدينا واحد الساعة المكانة ولا ساعتين، يعني صافي مشات العشية. اللهم نمشيو نعومو دابايا ونديو شي حاجة السقاطه معانا صافي، من بعد نكونوا راجعين هذاك هو الغدا ديالنا والعشاء ديالنا. غتفطر ما فطرناش بكري حتى شي 10:30 11 هكاك عاد فطرنا. يلا خليكم معنا نوصلوا ان شاء الله للبحر ونصور معاكم. عرفتوا مشيت تقديت ونسيت ما صورتش معاكم. كاينه الريح دابا شوية برد الحال، مشينا تقدينا غير شوية السقاطه ها هي هادي والكرواسه من واحد المخبزه هنايا، حتى نوصلوا للبحر ان شاء الله ونصورها معاكم. راه داك ال sac ديال الماء. هذا خص ديال الثلج باش ديروا فيه، لا ديال باش ما يسخنش، عرفتي راه واحد الحرارة. راه داك ال sac ديال كليجا درتيه اللور، داروا اللور باش ما يسخنوش. ها هي الثلاجة ديالنا درنا فيها قرعه جامدة وصافي، داكشي باش ما يسخن والكرواسه خلاص. ها هي ديك، نوصلوا للبحر ونشاركها معاكم. قالوا لنا البحر ديال بوقانه زوين احسن من دوك اللواله كيكون عامر. بوقانه trois. بوقانه trois وصافي نمشيو ليه. شوفوا هنايا، شوفوا هنايا على منظر هذا الواد غزال. هنايا كاين الواد والجهة الاخرى كاين البحر. هي الطريق شوية مكرفصه، ها نتوما الطريق شوية مكرفصه، والبحر كاين هنايا، كاين مور هاد البلاصة هادي كاين البحر، وهنايا الواد. غير هما قالوا لنا هاد البحوره الاولين تيكونوا شوية عامرين بالدراري، زعما الاخر الاخراني الثالث هو اللي تيكون زويون. ايوا صافي غنمشيو نشوفوا هنايا بلي نصار كامل كيبان من هنايا، ما عرفاش يبان لكم ولا لا. عرفتوا راه واخا 4 هادي راه كاينه الحرارة سخون الحال. اشنو غايت شنو؟ شوفوا بنتي، شوف هو البحر، هو البحر غايت. شوف الواد ديالك البحر، فين هو البحر؟ هذا تبارك الله ما شاء الله. راه عرفت ما كيبانش هنا في التليفون مزيان، راه البحر تبارك الله ما شاء الله، زعما الواد تبارك الله ما شاء الله راه كبير. كما شوف تبارك الله ما شاء الله كبير. يلا غايد سربي، يلا فين غايد؟ فين غادي؟ فين غادي؟ البحر. هاي هاي غايت غادي للبحر، وها هو دا البحر، ها هو خاوي. هذا راه قالوا هنا، قالوا غيكون خاوي ياك غايت؟ ها حيت هذا الاخراني شوية ديال البوقانه، كاينين 3، هذا هو الثالث. ايوا نقرب ونصور لكم. ها هو غايتو غادي يعوم، غايتو راه هو ادم مشى. خاوي البحر صراحة غزال، الدواله عرفتي عامرين. هذا زوين، هذا ما عمرش بالناس بزاف. شنو غايت؟ شنو سير تعوم؟ شوف فيا. غايتو اوه اجي تعوم، اجي زيد زيد يلا. ها هما فين جالسين. شو غايت؟ يلا اجي اجي نعومو. راه ادم تيضحك. ما باردش بزاف الصراحه، والله ما بارد. عرفتي مشينا مؤخرا غير شي 3 ايام مشينا للبحر ديال الرباط، صراحة عام داير بارد وكان عامر بحال اثنين. شوفوا انا كي داير، عرفتي نقي كيبان داك الحجر. هانتوما صافي صراحة صراحه. هاي اشنو؟ يلا زيد، برافو، يلا زيد، يلا جلس جلس. جا سخون ما خافش. شنو؟ جلس وجلس هكاك، برافو. شي يلا جلس جلس ما تخافش. اجي اجي الخواف شارب. راه ادم مشى. الغرق ما قريبش، هذا الغرق راه واقف دابا ادم. ها انت ماشي واقف، يعني ما كاينش الغرق قريب حتى كتبعد يمكن هو تيعوم. شو البحر كيخاوي لا من هاد الجهة لا من هاد الجهة، من الجهة الاخرى. ها انتم خاوي البحر. اشنو غايت؟ دغيا تزنقتي، دغيا وليتي حمر وجهك تشوط. شي تراب الرملة اش كتحلي يسرا؟ باش تحلية دايرين لها السكوتش. وها السقاطه اللي جبنا معانا، جبنا عصيري هادو الجوج، جبنا رايبي جميلة، هذا الغيت كيبغيه. حلي يسرا هادي. شفتو التاريخ ديال شي واحد؟ والله ما شفناه. والكرواسون اللي جبنا نسخمو شوية الجوع على ما نشوف حالتنا ونتعشاو ونتغداو في الدار. كاع ما شفنا التاريخ عاد غنشوفو. هادي خلينا واحد المخبزه زوينة في الطريق في بنين صار. ايوا هادي هي الماكلة ديالنا حتى نمشيو نتغداو ان شاء الله ونشاركو معكم الغدا. وادم خلاص راه ما عرفت فين هو. ها هو داك، ها هو داك. ما كاين ادم. قرصاتي. كاينه اكوبيبا ما كايناش. المشكلة ما غارقش. لا ما غارقش هذا، واخا زويون، واخا تدخل داخل ما غارقش بزاف. بات الفوقية. كي جاك البحر هذا زوين ياك؟ ايوا خصك بقى تدخل بزاف، شتك بزاف وقفتي. اش ضربتي هاد المسافة كلها؟ اجي تاكل، اجي تاكل. اللي بغى يتعلم العومان هنايا، واخا شوية هايج داير بحال ديال السعيديه فهاد الميجات الصغار. انا عمرني مشيت بحر السعيديه. مشيتي في كرشي. كنت حامله بيك. كنت حامله بيك، وكان ادم ديك الساعة عنده شي عامين هكاك. ناكلو ما عرفتش باش غنبداو، والله ما عرفت. الحلاوة. ناخذ هاد الفخانجي بان هادي ندوقوها الزوينة. خلي لي هادي. غايت كيحماق على كيكة، غايت خديتو غير كيكة. هذه قلنا الخبزة زوينة. كرواسه فيها الكريمة ديال الليمون. بسم الله. ويلي ويلي. انا ما كنهضر، انا حمقى كنهضر بوحديتي. معانا. زوينة. فيها واحد الكريمة عليه. والله زوينة. ناكل شوية عاد نمشي نعوم. يسرا ما بغاش تعوم. يسرا واش ما بغاش تعوم؟ لا كاين اكوا ديال ما الخلعة. كايناش. لا اصلا ما راش قاليش. صح تتغدى. غدا عاد تجيو هذا نيت. غدا الا كان فيه شي واحد شي واحد آخر. موجود. شنو بغيتي؟ ها؟ هادي؟ ياك عندك داناب ديالك؟ ها؟ ياك عندك داناب ديالك؟ أو ناكل باش نمشي نعوم واحد شوية، ما جيناش بكري راه العصر دابا اذن. يهضر. اش غنقول انت باش تهضري معايا؟ انتو هادشي واعر، عمرنا كلينا. شكون اللي ولادو كيديروا ليه بحال هكا؟ فاش كانوا ولادي صغار، الا مشينا عند شي حد ولا هذا سميتو، ما عمرك درتي لنا هادي، وراه ديك الحاجة كنظن نديرها غير الا تعطلت ما جاش مده، كيقول ماما عمرك درتي لنا ديك الحاجه. هي ديال دابا ديال يسرا، ياك يسرا؟ بغيتي تشباني باني معايا، ها عمرك. إيه، علاش انا جالسة كنبرد قبيلة مع بابا؟ على هادشي اللي ما عمرنا نقول لها كليناه. نقول لها باش تعصب. ياك، والله الا كتقول عمرك كلينا، عمرك درتي لنا ماما هادي، عمرك درتي. الدراري سبحان الله تينساو، هاد الدراري ملي درتي. المهم يوتيوب شاهد عليكم، سافرتوا، كتاكلوا، كتشربوا، كدوروا، كتساراو، كتقراو، كلشي يوتيوب شاهد عليكم. شوفوا غيتبع باباه. هاد البحر بين زوين، ما باردش، ما باردش يا الله. عمتي في ديال الرباط نهار الاثنين فين مشيتي معانا، عرفتي بارد داك الماء هذا، والله ما بارد، زوين. غيت كيخاف من الماج هذا، بعدا ما فيهش الماج بزاف، كيشطح. غايت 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 بغاش غايت. يمشي معاه. بكره غيمشي يعوم، حتى انا نوض نعوم دابا. صراحة هذا البحر ديال بوقانا صراحة زويون، ما بارش، سخون الماء ديالو، ما غارقش، واخا كنمشيو مسافة كنلقاو ديما الحد كاين. وبالنسبة هكا حتى الوليدات اللي كيخافوا من الموج بحال ولدي غيث، صراحة ملي ما فيهش هكا الموج يقدر يعوم فيه وداكشي. المهم صراحة البحر عجبنا. المهم هذا بحر بوقانا جا هو الاخراني، كاينين وحدين الاولى ولكن هذا الاخراني هو اللي تيكون خاوي زويون. سير عنده، سير غيت، سير. غايتي تعوم، ها شوف فيها، انا ما تجيش تعوم غدا، حتى غدا واخا. دابا تغرق ماما. غتخرج معانا؟ شد شد هذا، بيت نسد غير الصاك. يقول لك هذا. صراحة ما سخيناش به، جبنا في العمان وخدينا فيه راحتنا كما قلت لكم خاوي. هنا قلت لادم ولدي صورني، راه تيتحرك هو معايا وانا كنعوم. فاش تشديت هكا في الفيديو بحال كنعوم في بلاصتي، ولكن هو راه كيتحرك كيتمشى معايا وانا تنعوم. واخا ما غرقناش بزاف. الصراحة انا البحر الا كان خاوي ما تنزعمش ندخل لداخل بزاف، صراحة تنخاف. خصني يكونوا الناس انا نقدر نزعم ندخل لداخل باش يشوفني الا بغيت نغرق ولا شي حاجة، يشوفوني الناس راني تنغرق، ماشي تنعوم بوحديتي ما يسيق لي خبار حد. ايوا صافي، المهم ما غرقناش الصراحة بزاف، كاملين بقينا كنعوموا يعني والحد كاين عندنا. صراحة بحر زويون، عجبنا، عجب ولادي، خلينا فيه راحتنا كما قلت لكم، ماشي بارد. راك جايين بحور اخرين غنوريهم لكم باردين بزاف بزاف. هذا الصراحة بحر زويون، ما باردش سخون. المهم عجبنا. يلا غايتو، يلا يلا تلاح، يلا تلاح نشوف. يلا ما غارقش هذا، وزوين سخون كاع ما بارد. يلا سير شوف فيا، شوف فيا غايت. Hop là، يلا تلاح تلاح، يلا واي عطاتو الوجه. يلا تلاح، طلق طلق يد باباك، طلقهم، طلق يد باباك، ما تشدليش هاك. Bravo، oui هو تيعرف يعوم. شو غايتو، oui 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 oui، شد شد شد، ممكن شدو شدو، برافو، صح زوز زوز، برافو. شو بغيتو؟ عم مزيان، شرب الماء مالح. دير تف دير تف دير تف دير تف، صافي بركة، يشرب الماء، صافي بركة. ما تدخلوش لداخل، خلي غير هنا غير هنا غير هنا. يلا شوف عوم غير هنا غير هنايا، صافي. يلا عوم عوم، يلا ضرب ضرب بيديك ورجليك، يلا يلا زيد، برافو، يلا زيد، برافو غايتو، برافو، وين البطل؟ يلا عوم دابا راسك بلا ما تشدو، خليه راسه ما يعرفش. طلقوا راسو يعوم، خليه راسو طلقوا. يلا اجي عندي اجي عندي اجي عندي نشوف، انا كنصورك. يلا زيد زيد زيد، اجي عندي اجي عندي، يلا زيد، برافو، يلا عوم عوم عوم، ما تخافش، زيد زيد. كنهرب ليه. اجي عندي، يلا اجي زيد، يلا واحد جوج ثلاثة زيد. ها يلا زيد. كيفاش صافي؟ نمشيو فحالنا، نمشيو، يلا نمشيو فحالنا للدار. يلا نجلسو هنا، عجبك نجلسو؟ ما عرفت مالو فكرشو الشي، واش تحرد ولا؟ شوف البحر اصلا كان خاوي زاد خوا. يسرا يسرا ما عامتش. يلا يلا سير تعوم، سير، يلا جري جري، شوف شوف فيا شوف فيا، انا اجي عندي اجي اجي عندي اجي. عرفتي عمنا ولا شبعنا عومان، واخا ما جيناش زعما بكري ولا عمنا شبعنا عومان، عيينا فينا عين الناس مع الطريق، مازال ما ارتاحيناش صراحة. الاخرين لقيناهم عامرين، ما هبطناش فيهم، ولكن في الطاكسي بان الطوموبيلات عامرين. هذا عرفتي شنو نقول لكم، واقيلا شي 6 طوموبيلات ولا 7 اللي كاين، واقيلا كاع بحال هكا 6 7، ما كاينش بزاف الطوموبيلات، ما كاينش حتى الزحام، واحد لهيه واحد هنا واحد لهيه هكا. صراحة اللي زوين. نجيبك غايت غايت غايت، نجيبك واك واك ديالك. ها لا نجيك واك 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 واك، بغيتي ولا لا؟ واك واك. هو غايتو جبنا له البوي ديالو، نسميه واك واك، سميتو واك واك، سميتو غايت، سميتو شنو؟ ها؟ شرب الماء، هز راسك هز راسك. غايت عجبو هاد البحر، ولكن اصلا ما غارقش والله، كندخلو لداخل وما كنوصلوش. البلاصة د الغرق. يلا زيد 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 سير. زوين بحر غايتو، زوين بحر. ها لا، انا لازم. ها انا لازم. انت شنو؟ انا لازم. انا راجل، انت راجل. وا برافو. قولها زكريا، قولها لي. عيط لزكريا، قول لي انا راجل. عيط ليه زكريا وسمير. شنو قالوا لك؟ لازم. انا انا ماما. طلقتيه بوحديته بغيت تقلب. احنا هنايا كنجمعوا bagage نا، صافي عملنا. صراحة واخا واحد شوية ولكن راه شبعنا صراحه. عومان راه الشمس بدات كتغرب، صافي. بوبكر تيحيد parasol. شوفوا البحر كي خاوي، ها انتم. يسرا مشات تغسل صندالتها. ها هو البحر خاوي. يلا غايتو، يلا نمشيو. بركة ها طواليت. ايوا دابا خرجنا من البحر، صراحة عيينا. شوفوا وجهي كي ولا احمر. غايتو عام فهاد البحر عجبو، ولكن راه عرفتي زويون، ما هايش وما باردش، البحر سخون والله العظيم الا غزال وخاوي. راك شتو كي داير، راه كبير خاوي، واحد هنا واحد لهيه واحد لهيه، والله الا زويون. غايت بعدا عجبو، زوين البحر ياك؟ ها زوين. نجيو عاوتاني غدا نعومو فيه. غدا. واخا ان شاء الله. دابا فين غنمشيو؟ فين غنمشيو؟ نمشيو نتغداو، نمشيو نتغداو ونتعشاو. دابا راه ما عرفتش 7 هادي، هي 8، والله الا 8 هادي. نمشيو نتغداو ان شاء الله ونمشيو للدار نرتاحو. صافي راه عيينا والله مع السفر وجينا ما ارتاحيناش. نمشيو نضربوها بنعسه الصباح ان شاء الله. نمشيو نشوفو فين غنتغداو ونتعشاو ونشارك معكم. ها هي la soupe، جابونا la soupe ديال الحوت. ما كتكونش فيها الحوت، هكا كيديروها همايا. شوف هذا ما بغاش غيتناعس، تنديرو حقو. زوينه. وهادو les nuggets ديال الحوت، نسيت كاع ما صورت لكم، بداو كياكلوا منهم. ها انتم، زويونه الصراحه. تنتسناو الشويجي. وهذا كان هو غداتنا وعشاتنا. كما كتشوفوا درنا هنا الشوا، درنا شوية الكبده، شوية الكفته، la dinde، saucisse، frites، la soupe. هادشي اللي صراحة باش تعشينا الحمد لله. المهم هنا كنوصلوا للاخر ديال الفيديو. كنتمنى يعجبكم، ما تنساونيش من اللايكات والكومونتيرات وال partage مع احبابكم وصحابكم. وشكرا لكم على المتابعه. بسلامه عليكم.